أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهبني على الكبر على الكبر إسماعيل على الكبر إسماعيل وإسحاق رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا
وسلام
وسلام على المرسلين والحمد لله والحمد وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب صدق الله.